الله الرحمن الرحيم. اول حاجة مبروك البن قردان، انتصار مستحق ومستحق جدا، معنا ما نحكيو فيه، لكن يمكن شفنا شوط بشوط. الشوط الاول ما جيناش، l'entame on était pas là. كي تقبل بونتو ضد فريق على ارضيته وتعطيه la confiance وتزيد تعطيه un deuxième but en cadeau، deux cadeaux، حسب رايي ما تنجمش، صعيب. deuxième mi-temps كنا الافضل بالطول وبالعرض، لكن ما جسمناش، وفي اخر دقيقة كي طلعنا الكل قبلنا البونتو الثالث، وهذا كان متوقع. كنا نحاولوا باش نعدلوا الاوتار وعدلنا الاوتار في الشوط الثاني، لكن نعاودوا نقولوا ال maintien بيدينا، علينا باش نزيدوا نخدموا. اليوم ال mission نتاع ال maintien، صحيح يمكن النتيجة اليوم ماهيش لصالحنا، لكن ما زلنا في موقعتنا، ولازم نزيدوا نخدموا باش نلقاو رواحنا في المقابلات الجاية. اليوم سكرنا ماتش بنقردان، نعاود نقول مبروك البنقردان، علينا احنا hard luck لينا احنا، ولازمنا نخدموا ياسر ياسر. واليوم نحضروا ماتش نهار السبت ضد جرجيس، ومن بعد عندنا لقاء ضد العمران، كيف كيف لازم نحضروا له comme il faut. اليوم ال mission نتاع بن تسكرت. حبينا جينا نلوجوا على ثلاثة نقاط، malheureusement ما رحناش حتى بنقطة. برافو لبن قردان ومبروك العفوان ومبروك في اول ماتش ليه.